السلام عليكم، مرحبا بكم في أقمشة رويال. ها وين جيت الحانوت هذا تاع جولد كلاس وجاي منا. ها مرحبا بكم. هاو عندنا هذا في البروكار وفيه les couleurs، يجيب ساطات، يجي اي حاجة واش تحبوا تخدموا. هذو جبناهم جدد، ها des modèles جديد يجيو في القعدات، في les panneaux، في كلش. ودوك ثاني نبعث لكم، نحط لكم كيف يجيو القعدات تاعهم، كيف رانا خادمينهم. وعندنا ال drap 100% coton، ها هاكم تشوفوا فيه. ها المحل لو جاي توين موبيليز في ولاد ابراهيم، اسمه ما كاينش اللي يعرفها. وكاين هذا ثاني في الموديل هذا، ها وهام القعدات كيف نخدمه. وهذا عندنا في المطروز، اللي تحب تطرز ثاني كاين. ها وهاو كيف الخدمة، هاي كيف la finition، سما ها اسمها فينيين. وهذو المضفوره اللي تحب سما تخدم في اي couleur كاينين. ومرحبا بكم. هاي كيف هذا عندنا كيف ندير ال cache-rideau وال rideau. القطيفه ثاني عندنا فيها les couleurs وكل les couleurs وكل قطيفة. كي نقول لكم قطيفة قطيفة ما شاء الله يعني. ها عندنا ثاني ال rideau هذا هاو جاي chargé complet. ها عندنا ال rideau هذا ثاني، ها هذا ما كاش اللي ما يعجبهاش، ثاني جاي chargé complet. عندنا هذا في الفرصاش، في الفرصاص، ها وفيه في ال gris ثاني تاعو، هاني ما نعدتلكمش. ها هاو ال gris تاعو. وكاين هذا ثاني، ها جاي مضفور. و les draps ها les couleurs اللي كاينين ثاني و les modèles. ها هذا ما بقناش منه بزاف، هذا ثاني خلاص بقاو يا ربي واحد مترتين والله. والريدوات تاع كوزينة كاين، سما كاين هكذا في اللون هذا، عندنا فيه غير couleur فريد. les draps كاين هذا ثاني، هذا ثاني جاي chargé complet. دوك نزيد نعطيكم كلش. les draps ثاني كاين هكذا 100% coton، ها وثاني التوصيل متوفر. ها وهذا ثاني تاع كوزينه، هذا ما بقاليش منه، بقات لي مترتين. وهذا في اللون في ال blanc جي complet فيه 3 مترات و20، سما اللي يخصها تما تخدم بهم عجارات، تخدم بهم حاجة اخرى اي حاجة. وكون نزيدو نعتوك عندنا هذا اللي تحب ديرو des nappes ولا ديرو في القعدات كيما تحب، باك منا يجيك شغل في النيلون سما ما يبوجيش. عندنا هذا في البصمة، عندنا les couleurs تاع القطيفه، دوك نزيد نعاتك. عندنا ال rideau هذا تاع عش النحلة، هاو كيفاه جاي chargé ثاني complet، فيه هكذا وفيه في ال gris. وعندنا هذا ثاني، ها وعندنا les panneaux تاعو ثاني دوك نعتهم لكم. عندنا هذا ثاني تاع الشبكة، هذا الباج في الباج، موش الباج في ال rose اللي كيما راهم يجيو الناس يقول لك عليهم بلي انا لقيت الباج في ال rose، وهذا الباج في الباج ما كانش، سما قليل مرة ما جابوهش. كاين هذا ثاني، ها هذا ثاني هي وعنده ال cache تاعو، والله اللي تحب ديرو rideau هو جاي chargé complet. القطيفه هم les couleurs اللي كاينين، كاينه هذه، كاين ال gris هذا، كاين الباج هذا، كاين la couleur هذه، كاين هذاك في ال gris ولا شغل الباج هكذا رايحة واحد la couleur. ها كاين هذه la couleur، كاين في ال bleu، كاين في ال gris، كاين في البوردو، كاين في ال noir، وكاين في ال blanc، كاين هكذا في ال blanc cassé، تسمى les couleurs. عندنا ثاني هذو كل اللي تخدموا بهم des panneaux. عندنا هذا الموشتي واحد ما عنده، هذا الموشتي والله خاطركم بلي واحد ما عنده، داك ال qualité اللي راهي تدور برا في السوق مش كيما هذه طول. ها قطيفة ثاني هام les couleurs هام كاينين، مرحبا بكم. عندنا هذا ثاني ال rideau، هذا ثاني وجاي chargé ها complet. هذا ثاني ها كيفاه جاي، هذا في ال gris. عندنا هذا ثاني هي، هذا مش في ال motif كيما تاع الشبكة، هذا هو مبدل. عندنا هذا جاي في ال simple ثاني arrière، وعندنا هذا جاي في اللوله. وهذا ال rideau اللي نعتكم ليه، هذا les panneaux اللي نعتكم تاع ال rideau هذاك جاي في الساطه. هذا هم. دوك نروحو للصالوات، كاين صالو في ال rose هذا، وهذا يتحط double face، ها تسمى اللي تحب هكذا تعاود تحطو هكذا normal، ها تسمى يتحط هكذا ويتحط هكذا. ها عندنا ثاني هذا جاي في البروكار مخلط بالقطيف. وعندنا الموديل هذا والموديل هذا. وكاين des modèles اخرين في التليفون، تسمى اللي تجي تحب نعتولها نعتولها، ما كاش مشكل. وعندنا هذو الريدوات تاع الاولاد تاع l'Espagne، حاجة مليحه. دوك كي نعطيكم التيلو تاعو حاجة اخرى، كي تجيو تمسوه باش يبان لكم. سما فيهم ريدوات جايين تحفه. شو تاع الاولاد هذا؟ اصبر دقيقه برك. شو هذا كيف جاي تاع الاولاد، جاي حاجة اخرى. اها كنزيد نعطيك. شوفوا هذا ثاني rideau تحفة، جاي chargé complet كيما راكم تشوفوا فيه من تحت للفوق. هذا ما كاش اللي ما يعجبهاش ثاني. تاع الورد. التوصيل لو ثاني وكاين ومتوفره. عندنا هذا ثاني. هذو كلهم تاع l'Espagne. فيه هذا ثاني الموديل هذا، هاو كيفاه جاي. كاين هذا ثاني تاع الورد ثاني هايل سخف، ها كيفاه جاي. عندنا هذا ثاني، هاو كيفاه جاي. ثم des qualités ما عندي واش راح نقول لكم، والله ما تلقيهم منا ومنا، يعني تحوسوا ستيف complet partout، وين تحوسوا وين تروحوا تشوفوا ما تلقاوهش. qualité حاجة اخرى صح. وعندنا هذا جاي في ال simple arrière، مش arrière، جاي dégradé. هاو كيفاه جاي. هو جاي هكذا. سما ثاني style تاعو جاي هيل. عندنا هذا ثاني جاي chargé complet في ال gris كيما كنت نعت لكم فيه الاخر. وعندنا ال drap ثاني في ال uni 100% coton. ومرحبا بكم. ال numéro 0665 24 17 71 اللي تحب سما كيما نقولوا نديروا لها توصيل ولا، مرحبا بهم، مرحبا بكم.